السلام عليكم. في هذا الفيديو سأقوم بإنشاء لوجو غاية في الروعة بواسطة الباوربوينت، وبإمكانكم أنتم أيضا في نهاية هذا الفيديو باتباع خطوات بسيطة القيام بنفس العمل وإنشاء لوجو خاص بكم. لنبدأ على بركة الله. أفتح برنامج الباوربوينت، أمسح هذا التتر، أذهب إلى نافذة أفيشاج، ثم أضغط على Repère، ثم Insertion، أذهب إلى Forms، أختار دائرة وأنشئها هنا، دائرة بهذا الحجم هذا هكذا. نحاول نجيبها في الوسط. جيد. أذهب إلى نفس النافذة، أختار مرة أخرى دائرة، لكن هذه المرة غنصوبها هنا بحجم صغير. في نفس الوقت كندير دائرة أخرى ثالثة، هي هذه. كنضغط على فولي سيليكسيون باش كنخفيها، هذه ما تخليها الثالثة، نخليها حتى من بعد. هي هذه فوقانية، نجيب على هذه وكنخفيها. بعد ذلك أذهب إلى Insertion، Forms، فورم باللغة الفرنسية، كندير مستطيل هنايا، كنحاول نقصلو من السمك ديالو، كنمشي للغامبليساج، كندير اوكان غامبليساج، كنمشي للكونتور، كندير مثلا كنجي هنا كندير سونطري، ابري كندير كونترول سي كونترول في، كندير روتاسيون ديال داك المستقيم الثاني، وكنجي لهنايا كنوضعو هنايا. بعد ذلك أضغط على الدائرة الكبيرة ثم كونترول الدائرة الصغيرة، أذهب إلى ميزون فورم، فيزيوني لي فورم، كومبيني، ثم أضغط على المستقيم الأول والمستقيم الثاني وأذهب من نفس المكان فراغمونتي. أوكي، كنجي لهذا المكان هذا وكندير كونترول إكس باش نحيدو، وكندير كونترول أ باش كنسيليكسيوني كلشي، كندير سوبريمي. من بعد كنرجع لهذا المكان وكندير كونترول في، كنمشي لهاد الدائرة هذه اللي كانت مخفية وكنظهرها هذه، نمشي لهاد الجزء هذا، كندير كليك ضغوا، كندير موديفي لي بوين، كنجي هنا كندير بوطون ضغوا ثاني، كندير سوبريمي لي بوين، كنرجع لهاد النقطة وكندير سوبريمي لي بوين. اوكي، عطينا هاد الشكل هذا. كنضغط على هذا الراس ديال هذا الشكل هذا، وكنحاول نطلعو هنايا شويه، كنجي لهذا الراس هذا كنكليكي، كنحاول نجيبو نيشان مع هذا. جيد. بعد ذلك اضغط هنا، كندير كونترول سي كونترول في، وكنحاول ندور هكا شي شويه. هذا غادي نلونو، نومبليه مثلا بواحد اللون باش يبان هاد اللون مثلا ازرق مغلوق، ندورو شويه هكا. جيد. كليكي هناك، نمشي لفورما دو لا فورم، كنجي لغامبليساج، كنحاول هنايا نردو مثلا الازرق حتى شي شويه باش تبان لي داك الخطوط. من بعد كنجي هنا كونترول سي كونترول في، كتعطينا ناخد لون اخر، نومبلي مثلا بلو جون، ندور شويه هنايا، نجي هنايا شويه كندورها هنا. اوكي، كنجي عاوتاني كونترول سي كونترول في، كناخد لون اخر، ندير لومبليغ بلو روج، وكنجي هنايا كنحاول
جيد. الآن نمشي لهذا المكان هذا، كندير كلشي بالأزرق الغامق، كنحيد كنديرو تا هو الكونتور الأزرق، نمشي للأصفر هنايا نديرو تا هو الأزرق مفتوح. كنجي بعد ذلك نحذف هذه الدائرة، ندير كونترول سي كونترول في، هنا نحاول نديرو هادي بحال شوية الميزون فورم، شوف الأشكال اللي كتعطينا هكا، نديرو فراغمونطي حنايا، نرجعو هنايا نديرو لون واحد، نحيدو هذا الأول ديالنا نديروه بالأسود، الأسود. الجزء الثاني بالرمادي، الجزء الثالث بالرمادي أقل حدة. نمشيو لهادينا كنلونو هادي مثلا بالأحمر، والجزء الثاني خفيف، والجزء الثالث أكثر تخفيف. بعد كنمشيو لهنايا كنلونو هادي مثلا بالأخضر، وهادي بالأخضر مفتوح، وهادي مثلا بالأحمر، أخرى أحمر ديغرادي شوية، هنا نفتحو شوية الأحمر هنايا، هذا لونو بهاد اللون. كنسيليكسيوني كلشي كنديرو، نحاول نجيب هنايا نجروبي، كنجمعو هاد الشي هذا، وحنا عندنا اللوغو ديالنا هو بشكل جميل. يمكننا نكبروه نصغروه، يمكننا نديرو لاغوطاسيون كاع، نرجعو على الجهة هادي مثلا، كنجي لهنا كندير نوفيل ديابوزيتيف، هنا انسيرسيون زون دو تكست. قبل داكشي كنمشي للافيشاج، كنحيد هاد لي غوبير، هاد كتب لي قناة الإدارة التربوية الحديثة. كنمشيو هنا كنديرو كونترول سي، هنايا كونترول في، كنجيو هاد القناة ديالنا هنا، كنحاولو نديرو لا ميزون فورم، كنحاولو نغومبليو لي تكست هنايا، كنحاولو نغومبليو لي تكست، كناخدو زعما بيبيت، كنحاولو ننسقو ما بين الألوان، ناخدو هاد اللون هذا البيبيت وناخدو اللون الأخضر، وبذلك اللوغو ديالنا جاهز وأنيق. من بعد كنمشي وكنسجلو المكتب ديالي، من بعد كنسجلو، قلت كنسجلو سو فورم ديال PNG، لوغو رقم 3 كنديرو في المكتب ديالي. كنمشيو للمكتب ديالنا، نتوما كتلاحظو هنا لوغو صوبنا بنفس الطريقة، طلع هاك بهاد الشكل هكا. هذا اللوغو اللي صوبنا دابا، اللوغو ديالنا هو بهاد الطريقة هادي، كنا نديرو في القناة ديالنا ونديروه في صفحة ديال الفيسبوك. نتمنى يكون الفيديو عجبكم، متنساوش ديروا لايك للفيديو وتشاركوا معنا في القناة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وإلى فيديو آخر إن شاء الله.